السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. متابعينا الكرام، متابعي قناة عالم الأسعار، يا رب تكونوا بخير وبصحة جيدة. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس. عاجل السكة الحديد إيقاف حركة القطارات بين الجيزة وأبو النمرس بخط الصعيد في هذا الموعد. أعلنت الهيئة القومية لسكك حديد مصر إيقاف حركة القطارات بين محطتي الجيزة أبو النمرس بخط القاهرة السد العالي بصفة مؤقتة لمدة 3 ساعات من الساعة 2 صباحا وحتى الساعة 5 من صباح الأحد المقبل، ويوم الاثنين لمدة ساعة واحدة فقط، وصباح يوم الثلاثاء الموافق 10/5/2022 من الساعة 2 وحتى الساعة 3 صباحا. وأوضحت في بيان لها اليوم الجمعة أنه للتيسير على جمهور الركاب المتجهة لمحطة القاهرة أو محطة الجيزة، ستقوم بالتعاون مع الهيئة العامة للطرق والكباري والنقل البري بتوفير أتوبيسات بمحطة الحوامدية لنقل الركاب لمحطتي الجيزة والقاهرة خلال تلك الفترة. وبدأت تذكرة القطار الوارد بها دون دفع أي أجرة. وأشارت إلى أن ذلك يأتي نظرا للأعمال الجاري تنفيذها لرفع كفاءة وتوسعة الطريق الدائري بمنطقة المنيب لزيادة السعة الاستيعابية والسيولة المرورية عليه بمعرفة الهيئة العامة للطرق والكباري. قبل ما ننهي الفيديو ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.